السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. عمرك جبتي داك الدنجال الصغيور وما عرفتي ما ديري به؟ اليوم غنوريكم واحد الطريقه كتجي لذيذه بزاف، صدقوني. ما غاديش تندموا، تفرجوا حتى الاخير. وقبل ما تخرجوا، نتمنى انكم تديروا اشتراك للقناه وديروا اعجاب. لنبدأ على بركة الله. اليوم غادي نطيبوا هذا الدنجال الصغيور. نوريكم واحد الطريقه كتجي زوينه وسهله. كنقيوه، كنحيدوا ليه هذا الراس هذا، كتخليه بحال هكذا كتشلضيه بحال هكا بحال هكا. وكنديرو هنايا، نقيت كاع هادو. المقادير: كتحتاجي دنجال صغير تقريبا كيلو، كتحتاجي القزبور المعدنوس وشي 2 ولا 3 دراس ديال الثومه، معلقه صغيره ديال الحامض، معلقه ديال الزيت البلديه، وكنحتاج سكينجبير، بزار ولا الفلفل الحريف على حسب الذوق. هي كتجي حاره كتجي ما احسن، ولكن انا عندي دراري صغار ما كيبغيوش الحار، كندير غير شي شويه ديال البزار، كمون، فلفل احمر او بابريكا سويت، وملح حسب الذوق. صافي. وكنخلط هاد الشرموله هادي، كنخلطها بوحدها، عاد كنعمر بها الدنجال. انا غنوريكم كيفاش كندير ليها. كندير هاد المعدنوس هذا هنايا، ندير هاد التبزيره، حامض، زيت، وهاد الثومه. كتعمريهم بحال هكا. That you can use food. هكا كيكونوا معمرين، وكنوجدهم للتفوار.